السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. إن شاء الله دي أول حلقة. البرنامج ده هيبقى مختلف عن البرامج السابقة اللي كنا بنعملها. البرنامج ده هيكون برنامج حفظ للقرآن، هنحفظ القرآن فيه، هناخد 3-4 آيات إن شاء الله نحفظهم في خلال الفترة اللي جاية أو لغاية الحلقة اللي جاية. احفظوا هذه الآيات، صلي بيها في كل ركعة من النوافل والسنن. عيد الفاتحة والآيات ديت، الفاتحة والآيات ديت لغاية لما تبقى الآيات عندك حافظها كاملة. ده مشروع. الرسول بيقول صلى الله عليه وسلم: القلب الخالي من القرآن، معنى الحديث، كالبيت الخرب. القلب اللي ما فيهوش قرآن زي البيت الخربان. بيت خربان، تيجي تفتح المية المواسير مصدية، تلاقي الفئران عمالة تجري، تلاقي الصراصير، تلاقي عقارب، تلاقي حاجات. الرسول صلى الله عليه وسلم بيشبه القلب الخالي من القرآن زي البيت الخربان ده. وفي ناس مش حافظة قال قل هو الله أحد إنا أعطيناك الكوثر، الله أكبر، دي بس بيخرج بيها من حياته، مش فاهم إلا دول أو مش عارف إلا دول. قل أعوذ برب الناس وقل أعوذ برب الفلق، الله أكبر، وبيقولها من يوم ما اتولد لغاية يوم الوفاة. لازم تعمر هذا القلب بالقرآن. وقال الرسول: يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. إحنا مش عايزين نهجر القرآن. علشان كده واحد يقول لك مش هقدر امشي معاكم من فاتحة الكتاب والبقرة وآل عمران والنساء. ان شاء الله هيبقى الجماعة دول فريق برضه. هنقرا بعض آيات من القرآن علشان يحفظوها. اخترنا آيات ان شاء الله سهلة الحفظ، سهلة المعاني، علشان يقدر يحفظها ويصلي بيها. يبقى عندنا فريقين، فريق ماشي معانا علشان يحفظ القرآن كاملا. اوعى تفتكر، اوعى الشيطان يقول لك يا خبر ابيض القرآن كاملا، معقول؟ ايوه، مع ايه دي؟ ولقد يسرنا القرآن للذكر. بس انت مطلوب من كل واحد من اللي هيحفظ معانا القرآن واللي هيحفظ معانا السور المعينة اللي احنا هنقراها جماعة ان شاء الله ويحفظوها علشان يصلوا بيها، ساعة. عايزين ساعة من يومك. كان في غنوة تقول لك اديني من وقتك ساعة. ادي لربنا ساعة من يومك، والساعة دي ممكن مش هتتأثر بيها أبدا. اخصمها من نومك. بدل إذا كنت بتنام 8 ساعات خليهم 7، بتنام 9 ساعات خليهم 8. المهم خدهم من فترة النوم، مش هتتأثر بيها. لكن مجموعهم ايه بقى؟ مجموع الساعات اللي انت هتاخدها عشان تحفظ فيها القرآن بس، يبقى ساعة إضافية، مش هنغرم حاجة. قد إيه؟ 360 ساعة في السنة. ده أنت تخلص القرآن كله حفظا. 360 ساعة لو تاخد من كل يوم ساعة. اظبط المنبه قبل الفجر أو بعد الفجر، اختار لك ساعة من هذا. اسم البرنامج اقرأ كتابك. احنا اخترنا هذا الاسم، بنذكرك علشان تقرأ القرآن، علشان يوم القيامة لما تستلم كتابك ويقول لك اقرأ كتابك تبقى في أمان وفي اطمئنان، وربما إن شاء الله تدخل الجنة بدون حساب ما دام مع القرآن وبتعمل بالقرآن. اقرأ كتابك ده اسم البرنامج، بيذكرك بالقرآن انك تقرأ، وبيذكرك دائما لما تشوف البرنامج اقرأ كتابك. ايوه، وكل انسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ده بيذكرك بأهوال القيامة. هذا البرنامج بيذكرك بنعيم الدنيا وعذاب الآخرة. إذا لازم تبقى مع القرآن إن شاء الله. بيقول لك إيه؟ أنا هناخد كل حلقة حكمة، والحكمة دي بيقولها العلماء والفلاسفة والقادة والحكام. الحكم دي ممكن تغير حياتك، ممكن بكلمة واحدة تغير مسار حياتك. بيقول لك إيه؟ ومن لم يذق مر التعلم ساعة. إذا ما قعدتش عشان تتعلم، وإحنا الحمد لله ما عندناش
مر ابدا، كلها حاجه فيها خفه دم الحمد لله. انما بيقول لك ومن لم يذق مر التعلم ساعه، تقعد عشان تتعلم، تجرع ذل الجهل طول حياته، يبقى ما بيفهمش، يبقى ميت جاهل. والحيوانات هم الجهله، هتقول للحيوان ايه؟ ما بيفهمش، جاهل حمار. ومن لم يذق مر التعلم ساعة تجرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته التعليم وقت شبابه. الكلام ده بيتقال للطلبة وللشباب وللشابات وللأطفال، علموا أولادكم القرآن. إذا علمت ابنك القرآن هيطلع قارئ ومقرئ. بيقول لك ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه 4 لوفاته. خبر ابيض. يقول لك يبقى صلي عليه بقى، يبقى صلي عليه، مش صلي عليه وهو ميت، صلي عليه دلوقتي لانه ميت، خد بالك. ولذلك الآية عجيبة جدا. يقول لك الرحمن، معلش احنا الحلقة دي علشان يعني بنبني بيها للحلقات الجاية ان شاء الله، هنقرا بعد كده ان شاء الله. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. ايه ده يا اخوان؟ ده المفروض يقول الرحمن خلق الانسان وبعدين علمه القران، علمه مثلا. انما ده الرحمن علم القران، خلق الانسان، علمه البيان، علشان تعرف تقرا القران وتعرف بيان القران والسنه، فخلاك بين كده وكده. واللي يبعد عن القرآن يبقى ميت برضه، مش مخلوق، ميت، واحد ميت. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. في حكمة برضه، لأن علم الله لا يهدى لعاصي. اوعى تقول أنا هحفظ القرآن وأنت بتعمل ذنوب، والله أبدا أبدا، مش هيجي لك العلم. والله أنتوا عارفين إن لما تفتح التلفزيون وأنت ناوي تحفظ آية من القرآن وتتفرج على واحدة أو كده أو كده أو كده، بيقل من الحفظ بتاعك. خلاص انت بتقفل الدكان عن العقل. شوف، ليس مع طاعة الله خوف، ليس مع طاعة الله خوف. إذا أطعت الله تبقى كده والله في أمان، ولا مع معصية الله أمن. القرآن سهل جدا، القرآن مكون من 6236 آية. احفظوا الكلام ده علشان تعلموا الناس، واعرفوا إن كل آية في القرآن بدرجة من درجات الجنة. إذا قريت آية أنت بتاخد ثواب، إذا كانت لله ومخلص وهو إلى آخره، بتاخد على كل حرف 10 حسنات. إنما اللي بيحفظ آية، إذا حفظت آية بتاخد درجة من درجات الجنة. فإذا حفظت القرآن هتوصل إلى أعلى درجات الجنة، وهي 6236 آية. في 77437 كلمة في القرآن. هنيئا لو تعرف الكلام ده، هنيئا لو تذاكر وتعلموا الناس. في 323671 حرف. إذا قريت القرآن بإخلاص بتاخد 10 حسنات، يبقى أنت بتاخد 3 مليون إذا قريت القرآن. ده الكلام ده إذا قريته في مصر ولا في الأردن ولا في سوريا ولا في أي دولة من الدول. إنما في الحرم المكي الحرف ب100,000 حرف، الحرم النبوي ب1000. إذا قريت القرآن وأنت بتعتمر بقى إن شاء الله، ربنا يكتبها للجميع، وتقرأ القرآن في الحرم في مكة، إذا ختمته بإخلاص هتاخد إيه؟ كأنك قريت 100,000 ختم. إذا قريته في مصر فبتاخد 3,236,710 حسنة. حسنات كتيرة جدا بنتركها، حسنات ضخمة جدا بلا حساب بنتركها. ما العلم هتيجي يوم القيامة هتروح لأمك تقول لها اديني حسنة، والأم تروح لابنها تقول له دين. طب على إيه الكلام؟ حسنة ليه؟ ما أنت عندك ألوف الحسنات أهي، سايبها ليه في الدنيا؟ رايح في الآخرة وأنت فقير عمال تدور على الحسنة؟ ما تجمع حسنات قبل الرحيل. عمال تشحت ليه وتجري ليه يوم يفر المرء من أخيه؟ وبيفروا ليه؟ كل واحد عايز منه حاجة، وانا بفر ليه يعني؟ اصل امي مطالباني ان انا تاخد مني حسنات وانا يدوب، وابويا وانا وهكذا، والزوجه والاولاد. يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. فشوف بقى لما تقرا القرآن، شوفوا خدوا بالكم قد ايه، 323,671 حرف ما بيخرجوش عن ال 28 حرف. القرآن مكون من 28 حرف، يعني الحروف بتتكرر. فانت لو عرفت نطق حرف هتعلم الناس خلاص. يعني مثلا الهمزه ديت، الهمزه اللي هي ادي، ان البعض يقول افتطمعون او الارض، ذكرت 48,800 مره. 48,800 مره. شوف بتتكرر قد ايه. اللام ذكرت 33,522 مره. يقول لك ضلال مبين، ضلال. القرآن سهل يا اخوان. طبعا القرآن ده 30 جزء وفي 60 حزب وفي 240 ربع. واطول آية في القرآن، احنا بنبني الاول الحلقة الاولى علشان ناخد بالنا احنا داخلين فين علشان نتعلم. اطول سورة في القرآن البقرة، واقصر سورة الكوثر، إنا اعطيناك، دي اقصر سورة. اطول آية في القرآن آية الدين. اقصر آية مدهامة في سورة الرحمن. علشان تعرفوا ان القرآن سهل. ولو فتحت المصحف هتلاقي كل حروف القرآن في كل صفحة من صفحات القرآن، الا ما ندر بقى صفحتين ثلاثة. انما اذا فتحت المصحف ودورت في اي صفحة من صفحات القرآن، على القاف مثلا، على اللام، على الميم، على العين، على الفاء، على هتلاقيها في نفس الصفحة. الله، ده اذا القرآن سهل جدا. ولذلك في آخر سورة الفتح آية واحدة فيها كل حروف القرآن، اللي هي في سورة الفتح الآية 29. كل حروف القرآن في آية يا أخوان. وبرضه في آل عمران الآية 154. كل حروف القرآن في هذه الآية 154 في سورة. بنغلط بقى في الحروف. احنا هناخد النهارده حرف الهمزه فقط. الهمزه كتير. علموا اولادكم ان الهمزه علموا الطفل ان الهمزه في القران مش انما احنا قلنا قبل كده ذكرت 48,800 مره. يجي يقول لك الله اكبر، اول ما يخش في الصلاه ما بيخشش من الباب، ده انت بتنط من الشباك. لما تقول الله اكبر، الله اكبر، ما تنفعش الهمزه او يقول لك لا ابرح، لا ابرح، شوف، او الابصار، هي يقول لك ابكارا، هي ابكارا. او يقول لك الارض، هي زي ما بتقول الان. اخاف، شوفوا قراء القرآن ده في لحن، وإليه يصعد الكلم الطيب، وده مش طيب، ما يصعدش أبدا. اللحن في القرآن ربنا ما بيقبلوش أبدا. وبعدين آخر كلمة معانا، مش آخر كلمة في القرآن، أنا بجيب لك نماذج. يقول لك أخرج لكم وتلاحظوا إن إحنا قلنا تلاقوا في الكلمة حرف تخين من الحروف المفخمة اللي هي خص ضغط القذف. إذا لما تلاقي كلمة فيها حروف مرققة وفيها حرف تخين، اقف عندها عشان تطلع، مش تقرا بس كده وخلاص، تقرا وخلاص. لا، طلع الحرف من مخرجه. في نفس القرآن الهمزة بتقول أحسن. محدش يقدر يقول لي أحصنة. هذا القرآن 75% من القراءة الصحيحة إنك تطلع الحرف من مخرجه الصحيح. أحسن الأنبياء، كده قلت الأرض، هنا الأنبياء. وأتى أبواب، محدش يقول أبواب أبدا. ليه؟ كل الحروف هنا مرققة. وأيوب وأجعل وأحد، قل هو الله أحد. محدش يقدر يقول له أحد. ليه؟ الحروف مرققة. آخر كلمة معانا كلمة الأحزاب. القراءة الصحيحة السليمة في القرآن قبل صلاتك، قبل ما تصلي تتعلم القرآن على الأقل. ده المفروض لازم تتعلم فاتحة الكتاب والآيات اللي هتصلي بيها. ما فيش صلاة أبدا من غير قراءة صحيحة. الصلاة باطلة. عشان اللي بقول. طب شوف كده الآية، إن الذين يتلون كتاب الله، نمرة 1. ثاني مرة وأقاموا الصلاة. إذا ما فيش صلاة من غير قرآن، ما فيش صلاة من غير وضوء. ما تقومش من النوم تصلي، لازم تخش دورة المية وتتوضأ. والله لو قعدت 10 سنين تصلي
من غير وضوء وانت جنوب، والله صلاتك لا تقبل ابدا. تقبل ازاي؟ ما انت ما دخلتش من الباب، مش هي دي. فان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور. كل تجاره في الدنيا معرضه للمكسب وللخساره. اي تجاره في الاراضي، في المباني، في البيع والشراء، في البورصه، في البورصه عماله تنهار اهي. ما فيش، لازم كل حاجة معرضة للمكسب وللخسارة إلا التجارة مع الله. ولذلك إن شاء الله أنا بقول لكم احفظوا القرآن في فريقين. الفريق الأول هيحفظ معانا القرآن كاملا على مدار الحلقات اللي هناخدها بإذن الله، وفي فريق هيحفظ آيات معينة علشان يصلي بيها. يقول لك أنا مش فاضي، أنا الشغل. حاضر يا سيدي، هنستجيب ليك، وبس تحفظ معانا ايات معينه عشان تسلي بيها. مش كل مره تبت يدا ابي لهب وتب. اقرا الايات يا اخي. من الايات دي ربنا نزلها لك ليه؟ عشان تهجرها؟ علشان ينطبق عليك قول الرسول وقال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. التجاره دي لن تقول ليه بقى؟ اذا قريت ايه عشان تحفظها هتقراها 10 مرات مثلا او 20 مره. ايه واحده 10 او 20 مره فضلت تقول وبعدين برضه ما حفظتهاش، لم توفق فيها او لم يأذن لك الله بانك تحفظها دلوقتي فما حفظتهاش. عملنا ايه بقى؟ كسبت مئات الالوف من الحسنات. مفيش خساره، انت ما حفظتش بس كسبت مئات الالوف لانك كررت الايه، والايه بتاع الحرف ب10 حسنات ب10 حسنات. تجارة لن تبور. شوف ربنا بيقول لك ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. أنا قدامي مجموعة من الناس اهي. في ناس كانت بدري، الملائكة بلغوا ربنا، بلغوه سبحانه وتعالى وهو أعلم بأن فلان جه أول واحد، ومحمدين جه رقم 2، ومصطفى جه رقم 3، ومحمود جه رقم 4. فاذكروني اذكركم. وفي ناس هتيجي يمكن في اخر الخطبه، وفي ناس تيجي على الحركرك. ايه بقى؟ ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. وربنا اصطفاكم. في ناس نايمه لغايه دلوقتي، وفي ناس فاتحه التلفزيون علشان تشوف حاجه معينه، حاجه هايفه. اي حاجه خلاف القران حاجه هايفه. الدنيا لهو ولعب. اي حاجه، تجاره، علم دنيوي، كله هيروح. الآيات اللي في القرآن اللي هتحفظها عبارة عن جوهرة، جواهر الدنيا. إذا أنت ملكت جوهرة ضخمة جدا وهي فريدة، جواهر الدنيا هتسيبها لو احتفظت بيها في الخزنة وبتاع، هتسيبها وللورثة، أو هي هتتسرق منك، أو هتفتقر وتبيعها. اي حاجه مش هتبقى معاك ابدا ابدا. انت تسيبها هي تسيبك. انما جواهر القران دي معاك. الايه جوهره فحافظ عليها. اذا حفظت ايه اوعى تتركها، دايما شقر عليها احسن الشيطان يسرقها وينسيها لك، او اعمال الدنيا تنسيها لك. فيبقى دايما مع الله، ودايما يبقى ليك ورد علشان الايات اللي انت حافظها لا تنسى ابدا. شوف احنا كنا ان شاء الله كان المفروض نقرا من اول سوره البقره لغايه واولئك هم المفلحون. انا عديت الحروف دي ايه؟ حروف من غير مشدده، يعني الحرف المشدد عباره عن حرفين. انا حسبته بحرف واحد وجدتهم 129 حرف. الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. لقيتهم 129 حرف. إذا قريتهم ب10 حسنات ب 1390 حسنة. ده احنا بنقراها في أقل من نص دقيقة. الآيات دي ألف لام ميم لغاية أولئك هم المفلحون في نص دقيقة بتاخد 1390 حسنة. لما عاوزين نحفظهم بقى احنا قلنا عاوزين نقراهم في 10 مرات عشان نحفظهم بقى ونصلي بيهم. فيبقى 13090 حسنة. إذا قريناهم 20 مرة يبقى 27800 حسنة. 27800 حسنة إذا قرينا ألف لام ميم. ده إذا أردنا الحفظ. طيب ما حفظناش، ما غرمناش حاجة. مشروع لا يفشل أبدا مع مشروع الحفظ ده. إن شاء الله إحنا ما خدناش حاجة ولا قرينا لا فتحة ولا حاجة، إنما إن شاء الله الحلقة الجاية بإذن الله هنبدأ من سورة فاتحة الكتاب إن شاء الله نقراها. وفي كل حلقة هنقرا فاتحة الكتاب عشان دي أهم ما في القرآن، ودي
ام القران ودي ام الكتاب. ها، ودي اهم حاجه في القران، وبنقراها 17 مره في الفروض بتاعتنا، وبنقراها الضعف اذا قرينا او صلينا النوافل والسنن. ان شاء الله ابتداء من الحلقه الجايه نقرا سوره الفاتحه، واذا كان عندنا وقت هنخش ان شاء الله على سوره البقره. واشكركم، والسلام عليكم ورحمه الله.